Don't stop that shit. www.bagdadchanneliraq.com. Why y'all this cool? فشل بالمستوى وشتات واضحة ومبين على الحان، ماكو ترتيب قوافي وخربطه ما تشوفه بالاوزان. اقلب خصم يدته بالساعة خلي يشوف نفسه حيوان، من كثر الدسات عليه ينعدم احساسه وينسى انسان. اسمي ينقلب على خصوم الرعب تشوفوني بكل مكان، ما في هو حاضر دسات ما في تاريخ ولد الزمان. اسمي بالدائره حمراء وجبنكم يزيد يا مجموعة النسوان، اشعر بخوفكم بالدسات ودين هربكم مثل الخطوان. اكسر كلمة تعدى علي وقسم لا اقص اللسان، لو مجموعة دسات منك وراد واحد مني وقع لك اسنان. بعدك ما شفت الرعب اعتبره صف على حد الان، مارفي لما يغني يقتل خصومه. I shot in the my gun. My job is done. I fuck everyone. مارفي قنبلة الساحة صارت اعدائي مثل رمان. When I fuck I feel the fun. كلكم خدم عندي بس اسمي بالساحة gangsta man. نروح على اصول الراب، كل ما خرب ضربا علمه كيف يدفع الحساب. لما سكولاوي يغني يعني كل الوحدات انسحاب، دسات سياسية ونعلن بالساحة انقلاب. كلمة ضربة خربة دربة عربة وسوي بعقلك اضطراب. عالم مخيف كأنك داخل فيه سرداب، اقدر ب flow اطويك مثل ما اطوي الكتاب. ب freestyle كتابي من الساحة تنقلب خراب، مو شرط اهين خصومي مو شرط بالدسات، اقدر اكسر راسك وانا اغني هادف واغني حبكيات. المهارة اللي املكها تعادل بالحساب الاليم، 10 فلوات تحذر اللي يوقف امامي راح يدفع كثير من الخسارات. Wild School هو جروبي، old school هو اسلوبي، يعني سيطر على الاعداء وسيف مطعوم بسن. وارسل النغزات ما تهمني لو مهما كثر عدد انتو عبارة عن حشرات. على عدد الاصابع ايامكم بالراب صارت معدودة، ماكو مفر من الموت كل طرق نجاتكم على ايدي صارت مسدودة. اقدر اتحكم بخصمي واقدر ابعثر كل فلواته واسلوبه، اقدر اقيم خصومي واقدر اطلع كل عيوبه. ما في اللغة الصعب روح اسال كل خصومي اللي سحلتهم، خليتهم يقربون عن هدف من فن دسات. توابتهم جاي تضد وما بقرابة، مسح البيك رقاع اسوي بيك صداع، اضربك بالنقاع. الضغط من دساتي يستمر واشد لك حس السماء. ما ادري بعدك تريد تقاوماني هسه طيحت حظك، مهما يكون اسمك قدامي وقدام الكل راح برجلي اجوصك. هال diss عند مارفي very very easy، نكسر خصم القادم مارفي fuck everybody.